السلام عليكم ومرحبا بكم مرة أخرى في قناتي على اليوتيوب قناة البروف عديل. في الصباح حطيت لكم لا بروميير بارتي في الصحيح ديال الكونكور. كانت لا بروميير بارتي ديال ليكزامان كانت على لا لونغ لي دومين د لا لونغ و لا غرامير و كيسيون دو كومبريهنسيون دو تكست. دابا غندوز لكم نصح لكم لا دوزيام بارتي اللي هي ديداكتيك د لا لونغ فرونسيز. Alors on va commencer باش ما نطولش عليكم. كانوا هاد لي كونسين راكم شفتوهم اكيد pour les candidats et les candidates. Alors on va commencer. عندنا ديداكتيك دو فرونسي دونك ديما في امتحان ديال دوره دو جانفي 2021. Alors didactique du français كانوا فيها هاد لي كيسيون on va les corriger ensemble. Alors la première question, selon le curriculum scolaire de l'enseignement primaire juillet 2021, dans quelle proposition les capacités à développer chez les élèves en langue française sont-elles exactement indiquées? Alors السؤال كيقول لنا حسب هذا المنهج الدراسي اللي خرج في يوليوز 2021 اشنا هما لي كاباسيتي اللي قالوا هما خصهم يتنماو عند المتعلمين عند لي زيليف. اشنو هما اكزاكتومون؟ ما كاينش الا مشينا نشوفوا هذه ماشي اللي كاين في المنهج كومبروند دو لورال اي دو ليكري، ما كاينش بي اوسي، ما كاينش سي، ولكن لا ريبونس لا بون ريبونس هو دي. حيتاش في المنهج كاين قالوا لنا بان لونفون ولا ليليف دو être capable de comprendre et produire de l'oral et de l'écrit. alors هذا هو لا بون ريبونس هو دي. غادي نزل لكم في المونتاج غنحاول او ميم طون انا كنشرح ويدوز شي فوطو اللي فيه هاد لا بارتي اللي خديتها من المنهاج الدراسي باش كتبين لكم اش كنقول. Deuxième question, pour chaque niveau scolaire de l'enseignement primaire, en combien d'unités didactiques le programme de français sont-ils organisés؟ حنا طبعا كاساتذه راه خدامين عندنا توازي وعندنا تخطيط الثانوي. فحنا في التخطيط الثانوي كنت نقدر نجيب لكم اكزومبل كيكون فيه عندنا شحال ديونيتي، وهادشي اللي جابهم حتى المنهاج. عندنا 6 ديال لي زونيتي، 6 زونيتي داكوغ، 6 العام كامل عندنا 6. الوغ هذا هو لا بون ريبونس. الكيستيون هنا بالنسبه لكم نتوما دي كانديدا خاصكم صراحه تشوف في البلانيفيكاسيون انويل وهادشي كله خاصكم تخدموا باش تاخذوا عليه فكره. Alors نمشيو للكيستيون اللي كاين. Au cycle de l'enseignement primaire, en combien de semaines pédagogiques dans une unité didactique est-elle organisée؟ يعني هاد 6 ديال اليونيتيات، هاد 6 الوحدات اللي عندنا حنا في المقرر الدراسي اللي عندنا في البروغرام، هاد 6 ديال اليونيتي كل يونيتي وحده شحال كدير لينا من اسبوع؟ كدير لينا 5 سيمين. 4 سيمين كيكونوا فيهم لي لوسون، الخامسه كنديروا فيها حنا ليفالياسيون اي كونسوليداسيون. داكوغ شحال فيها من سيمين؟ 5. الوغ لا ريبونس بي en 5 semaines. Question 4. Dans le cadre de l'enseignement apprentissage يعني عمليه تعليميه تعلميه، à quoi l'évaluation diagnostique consiste-t-elle؟ consiste-t-elle regardez عمر التقويم التشخيصي اللي كنديرو حنا في الاول ديال العام ما غيكون باش يعاقب التلاميذ ولا يعرضهم مثلا عقوبات لانهم كيعانيو صعوبات ديفيكولتي. ما كاينش سيرتيفي لي زيرو اون فونكسيون دو لور نوت. حكم على التلميذ عن طريق النقطه اللي حصل عليها ابدا نهائيا، اللي كاينه انه كيكون خصك الغومارك وملي كيخدم معاك في لاكتيفيتي اورال كتشوفو ماشي غير توجور لا نوت هي اللي كيكونت. C'est établir l'état des lieux des acquis des élèves. Ça, c'est la bonne réponse. C'est la bonne réponse. Bon. عندي شرحت لكم علاش هو la bonne réponse. Alors, l'évaluation diagnostique هو التعريف ديالو. Pour but de l'évaluation diagnostique a pour but de fournir un état des lieux des acquis des élèves. Un état des lieux هي décrire une situation à un moment donné. يعني كتوصف الحاله ديال التلميذ في داك لو مومون اللي هي لو مومون ديال ايفالياسيون دياغنوستيك، داك اللحظه اللي كنديرو فيها التقويم التشخيصي. الوغ لا بون ريبونس هنا ما يمكنش حنا التقويم التشخيصي كنديرو باش نقلبوا على النقاط القويه عند التلاميذ، امبوسيبل. دونك سي هو لا بون ريبونس. نمشيو لباج اخرى. دونك كيسيون 5. جو كخوا كان لا ديرنيير كيسيون هو 4. دابا كيسيون 5. Alors, question 5. Pour chaque unité didactique en langue française, quand la semaine d'évaluation du soutien et consolidation intervient-elle؟ هي صراحة الله قلت لكم unité كنخدموها حنا في 5 ديال السيمانات، 4 سيمانات عاديين، والخامسة كتكون الخامسة كيكون فيها ليفالياسيون اي دياغنوستيك، ليفالياسيون اي كونسوليداسيون. هنا في هاد الكيسيون راه فيه بياج، حيت هنا قال لك ابخي 3 سيمان يعني مورا 3 سيمانات كتجي السيمانه ديال ليفالياسيون، يعني ملي غتجي مورا 3 سيمانات غتجي الرابعه. الا قلنا ابخي 4 سيمين غتجي الخامسه، وهذا هو لا بون ريبونس. هنا راه ما قاليكش شحال
كاين ديال لي سيمين، ولكن قال لكم ابخي، يعني ابخي ما يفوت واحد لي سيمين غتجي السيمانه الخامسه. ردوا البال، الا قلت لنا ابخي 5 سيمين يعني غتجي تدوز 6 سيمانات، عاد تجي السيمانه ديال ايفاليسيون غيوليو عندي 6 وانا اليونيتي عندي فيها غير 5. الوغ ابخي 4 سيمين كتجي السيمانه الخامسه اللي سميتها soutien et consolidation. Monsieur, question numéro 6. Selon les orientations pédagogiques relatives à l'enseignement apprentissage عملية تعليمية تعلمية du français au siècle primaire, de combien de semaines l'unité scolaire se compose-t-elle؟ إلا مشيتو للتوزيع السنوي غتلقاو أننا باش ندوزو العملية التعليمية de l'enseignement de l'apprentissage au français de combien de semaines l'année scolaire، يعني العام كامل شحال فيه من أسبوع تربوي ولا أسبوع ديال اللي كتمر فيه العملية التعليمية التعلمية. كاين 34 أسبوع. صافي لا بون ريبونس هو ا. كاين هادشي في التوازيع وفي التخطيط السنوي غتقدروا تشوفوا. غنزل لكم دي فوتو في المونتاج باش مع ليكسبليكاسيون غندوز لا فوتو تشوفوا اكثر. Question 7. D'après le curriculum scolaire juillet 2021, quelle est l'enveloppe horaire hebdomadaire impartie à l'enseignement-apprentissage de la langue française en deuxième année de l'enseignement primaire؟ سمحوا لي كنزرب في لي كاسيون باسكو حيت الفيديو كيجي طويل، انا كنحاول عندي ان بارتي كتعني اكوردي دو طون. الوغ شنو حنا شنو هو اش كنقولوا حنا لونفولوب اورير اسبوعي، يعني ديال الوقت ولا نقولوا الزمن ديال سي جو مابيلو بيان اللي كيدوزو فيه مثلا العمليه التعليميه بالنسبه للمستوى الثاني. شحال عنده اون بو دير لونفولوب اورير ابدومادير الاسبوعي، شحال عندهم ساعه في الاسبوع بالنسبه للدوزيام اني. كيقول لك عنده 5 اور 5 ساعات. صافي هذه ماشي قلتها انا ولكن كيقولها الكوريكولوم سكولير. Alors, question 8. En première année de l'enseignement primaire, quelles sont les activités les plus dominantes dans l'enseignement-apprentissage du français؟ Là, si tu cherches l'enveloppe horaire hebdomadaire de la première année, غتلقاو عندنا 4 الحصات غير د l'activité orale. دونك هنا حنا كنخدموا شكون هو الاكتيفيتي اللي مسيطر في العام الاول ديال التعليم ابتدائي، هو لي زاكتيفيتي اورال، لانه كيتقدم في 4 الحصص في السيمانه 30 دقيقه الحصه. الوغ لي زاكتيفيتي اورال هو لا بون ريبونس، يعني بي. هذا كيسيون 8. نمشيو لكيسيون 9. كيسيون 9. pour quelle situation la communication non verbale constitue-t-elle une spécificité؟ يعني فوخاش شمن وضعيه تعليميه تعلميه كيكون التواصل اللي ما كنستعملوش فيه لي جيست ولا نون فيربال، باردوني ماشي ملي كنستعملوش فيه نون فيربال، يعني ما كيكونش فيه لا بارول، ما كنهضروش، كيكون فيه غير لو لونغاج كوربوريل. في شنو سيتوياسيون غيكون طبعا واكيد سيتوياسيون ديال لوغال، لان في لوغال نقدروا حنا نديرو دي جيست باش كنشرحوا، ما يمكنش حتى في كومبريهنسيون دو ليكري. في كومبريهنسيون دو ليكري ماشي ما كديرش لي جيست، كدير جيست ولكن كضطر تهضر. Vous arrivez à comprendre. Les situations de l'oral, non. La bonne réponse est A. Question 10. Quelles sont les stratégies qui conviennent à la réception de l'oral؟ هادي جبتها انا ايضا من المنهاج، راه ندوز لكم لا فوتو ديالها في المونتاج. هي لي استراتيجي ديكوت. هذا هو لا بون ريبونس هو بي. ندوز لكم لا فوتو حيت جبتوها غير من المنهاج. Alors, quel est l'enchaînement logique des étapes méthodologiques relatives la mise en œuvre d'une activité à la mise en œuvre d'une activité orale؟ Bien sûr, l'activité orale, ما عمره كيبدا بالcompréhension. هنا كاينه كيبدا بobservation، ولكن لقينا هنا ريانفستيسمون كيكون حتى كنعلموا الدراري لي زيكسبرسيون وهادو العبارات، عاد كيولي يستثمرهم في وضعيات اخرى، ما يمكنش يكون هو المرحله الثانيه في الدرس. هنا عاوتاني الفهم هو الاول. الوغ هذه الاولى هو اللي صحيح. علاش؟ لان كتكون المرحله الاولى كيكون كيلاحظ لينا وكيحاول يكتشف لينا، ثاني كيحاول يفهم لينا، ثاني اكسبلوطاسيون ديال لي مويان linguistique réemploi، وعاد كيكون في لا dernière fois le réinvestissement production. هادو هما les étapes méthodologiques de la leçon de l'activité orale. ثانينا question 11. نمشيو لكيسيون 12. dans le programme de quel composant de la langue française l'objectif d'apprentissage informer, s'informer sur les Marocains du monde
est-il mentionné كنظن هاد لي ماروكان دي موند كاين في الخامس هاد الدرس هذا في المستوى الخامس انا حتى انا جبت لكم فوتو ايضا كيبين لينا جبت لكم هاد المعلومه طبعا انفورمي سانفورمي كيكونوا في لا كومونيكاسيون اي اكت دو لونغاج يعني كان خصكم تشوفوا المانيول هذا الخامس والسادس قبل ما تدوزوا لو كونكور à quel type de discours l'objectif communication donner un ordre correspond-il ملي كنسمعوا donner un ordre automatiquement l'injonctif donc c'est l'injonctif عندي question 14 selon le curriculum juillet 2021 quelle est la liste exhaustive des habilités de base à développer en lecture en première année, deuxième année et troisième année de l'enseignement primaire هاد les habilités كاينه هكا تال كي بهذا الترتيب هذا كاينه في المنهاج هاد الكوريكولوم سكولير جويي 2021 حتى هو غنحط لكم فوتو غيدوز في المونتاج غيدوز لكم نتوما غتشوفوه فيه لا كونسيونس فونولوجيك هو الاول le principe alphabétique l'identification de mots la compréhension et la fluidité سمحوا لي كنضرب راه كنضرب باش ما يجيش الفيديو طويل alors 5 question 5 à quel type d'activité recourt-on pour développer la conscience phonologique chez les élèves ملي كنقولوا الوعي الصوتي هو la conscience phonologique automatiquement كيكون aux activités de discrimination auditive طبعا السمع ما يمكنش فيزويال وانا كنهضر على الوعي الصوتي alors auditive les activités اللي كيكون كنديروا فيهم كنحاولوا نخليو التلميذ يميز الاصوات اللي فيهم مثلا داك لو سون étudier في داك لا سيونس دونك auditive donc question 14 15 donc la bonne réponse 15 هو D صافي D C alors 15 monsieur question 16 question 16 selon le curriculum juillet 2021 pour quel niveau scolaire de l'enseignement primaire l'étude des phonèmes correspond aux graphèmes complexes est-elle recommandée هما les phonèmes complexes بحال O, OAU qui عطينا le son O AU qui عطينا le son O هادو sont des graphèmes complexes فوقاش كيبدا يقراهم التلميذ كيقراهم حتى للثالث alors في الثالث في التروازيام اني كيبدا يقراهم alors الجواب هو سي نمشيو لسؤال 17 selon le curriculum juillet 2021 pour quel niveau scolaire de l'enseignement primaire le texte à caractère argumentatif est-il recommandé à l'étude في السادس انا هذا جبتو حتى هو من التوزيع السنوي ولا التخطيط السنوي اللي حاطينه المستوى السادس كاينه هذا التكست argumentatif كاينه في السادس voici une consigne relative à une activité de lecture قال لك هنا entoure le mot quand tu vois attention هنا كاين داك لو مو tu vois هنا ردوا البال يعني اللي كتشوفها ماشي اللي كتسمعها يعني كيقول لك هنا شوف اللي كتشبه ليها فيزويلمون ماشي اللي كنسمعها اوديتيف بحال عندهم نفس اون بو دير النطق الوغ خصك تدور هنا على او يعني حيتاش tu vois كتشوفها هنا قال لك شنو لوبجيكتيف اللي تقدر دير لهذا الدرس كاين لوبجيكتيف دابرونتيساج كي كوريسبون ا سيت كونسيغ ما تقدرش تقول identifier le phonème U dans des mots usuels donnés هنا identifier le phonème هنا tout d'abord phonème كيقول لك identifier le phonème يعني اللي كتسمعوا ولكن identifier le graphème حيت عطانا شوف alors identifier le graphème qui correspond au phonème U dans des mots usuels donnés donc la bonne réponse هو B 18 donc صافي moi كندون لي ريبونس باينين نتمنى تكونوا كتشوفوهم وسمحوا لي ايضا على الزربه انا قلت لكم علاش كنزرب الوغ وصلنا ل 18 نمشيو كيسيون 19 quel est l'enchaînement logique des étapes méthodologiques relatives à la mise en œuvre d'une activité de lecture en 4e année 5e année 6e année dans l'enseignement primaire انا خصكم تكونوا شايفين الجدادات وحافظين المراحل ديما في الليكتور كنبداو بobservation et découverte هذه interaction avec le texte interaction avec le texte غير كيبدلوا لكم واحد لي تيرم باش كيحطوكم في بياج alors راه مورا l'observation كيجينا الكومبريهنسيون réaction au texte évaluation réaction au texte يعني انت كترياجي كدير رياكسيون ça veut dire كتحاول تتفاعل مع لو تكست
ومن بعد كي تجيو تيفاليوه كيكون عندنا واحد لاكتيفيتي كيتصاب rubrique je m'évalue وكيدار هذا هو بي. Alors, question 20. D'après le curriculum juillet 2021, à partir de quel niveau scolaire l'enseignement primaire, les règles qui régissent le fonctionnement de la langue sont-elles étudiées de la manière explicite? فوقاش كيكون قواعد اللغة كتكون يعني كنقريوها بوضوح يعني ظاهرة ما كتكونش مخبعة. Alors explicite في الرابع كنبداو نقريوهم. الثالث ثاني ما كتكونش كنقراو بطريقة مخبعة بحال كنقولوا مستضمرة. Alors caché implicite وهنا كيقول لك explicite. هنا في الرابع كنبداو كاينه حتى هي في الكوريكولوم ديال 2021. Alors selon le curriculum juillet 2021, quelle est la liste exacte des composantes relatives à l'activité réflexive sur la langue programmée en 4e année de l'enseignement primaire? Alors relative à l'activité réflexive sur la langue الثالث في الرابع حنا عندنا هادو اللي عندنا ما عندناش ليكسيك في الرابع عندنا لا غرامير لا كونجوغاسيون لورتوغراف هادو الثلاثه اللي عندنا ليكسيك كاين في الخامس والسادس. Monsieur question 22. Au cycle de l'enseignement primaire, dans le programme de quelle composante de la langue française de la leçon intitulée conditionnel présent est-il mentionné? كاين في البروغرام في لا كونجوغاسيون حتى واقيلا كنظن خديت شفتو في تخطيط المرحله هادي كيكون بيان سور الكونديسيونيل بريزون يكون في الدرس د لا كونجوغاسيون. Quel est l'enchaînement logique des étapes méthodologiques relatives à la mise en œuvre d'une activité de grammaire? شنو هما les étapes اللي كندوزو فيهم la grammaire كيكون observation et découverte, manipulation, réflexion, compréhension, conceptualisation يعني كنديرو المفهوم, application, évaluation. هادو هما les étapes اللي عندنا في la fiche pédagogique. Question اللي عندنا 23-24. Pour quel niveau scolaire de l'enseignement primaire la leçon de lexique intitulée Les gentillés les gentillés, d'accord, on peut dire les gentillés pays ville suffixe est-elle programmée qui compte 6e année وقيلا كيكون هنا المهم 6 هاد الدرس هذا كاين في السادس. alors question 23-24 دابا غندوزو للسؤال 25. Au cycle de l'enseignement primaire, dans le programme de quelle composante de la langue française le leçon intitulée l'accord du verbe avec le sujet هاد الدرس هذا عندنا في الأورثوغراف سبق لي خدمته عندنا في الأورثوغراف l'accord du verbe avec le sujet. السؤال 26. D'après le curriculum juillet 2021, pour quel niveau scolaire de l'enseignement primaire l'apprentissage du graphisme est-il recommandé? graphisme كاين في المستوى الأول غادي نشرح لكم حتى غنزل لكم فوطو باش تفهموا منين جبت داكشي. السؤال 27. Selon le curriculum juillet 2021, pour quel niveau scolaire de l'enseignement primaire l'apprentissage de l'écriture des lettres en majuscules cursives est-il programmé? شي حنا pendant 3 سنين اللي كاين في الابتدائي كامله كيقراوهم غير الحروف كيفاش تكتبوا مينيسكول كورسيف, ولكن ملي كيوصلوا الرابع عاد كيبداو لي ماجيسكول. دونك في الرابع ريبونس هو دي وهنا الريبونس هو ا. الوغ غرافيسم هاد الماده د الغرافيسم كاينه عند الدراري الاول كيتعلموا كيفاش يرسموا لي كورب يعني منحنى افقي خط افقي خط عمودي كيكون في المستوى الاول. كيسيون 28. Question 28. À quel domaine d'apprentissage cette partie de l'énoncé de la compétence annuelle relative à la 5e année de l'enseignement primaire correspond-elle? Non, pardon, correspond-elle, on peut dire. Parce que quand correspond-elle? Alors, produit un texte court de 5 lignes au moins, à caractère informatif, narratif, descriptif, injonctif, explicatif. Bien sûr, في البرودكسيون ديال l'écrit ما غنطلب منك انا انت دير ليا واحد 6 سطوره دير واحد تكست ناراتيف برودكسيون ديال l'écrit. C'est clair. السؤال 29. Quel est l'enchaînement logique des étapes méthodologiques relatives à la mise en œuvre d'une activité d'écriture? انا ماشي نقول لك شي واحد لا استاذ ضربتي لينا في الفيديو ما شرحتيش, نو هادشي راه خصكم تكونوا حافظين هاد المراحل ديال الجدادات مراجعينهم, ما عندي ما نشرح لك فيهم, خصك تكون شادهم. هنا شنو قال لينا في l'écriture كيكون هيدا observation et découverte, entraînement, application, بعدا كيجي réalisation, production, عاد كيكون évaluation والتلميذ كيدير له correction كيكون collective و individuel يعني جماعة وكيولي يديروا التلميذ بوحدو. هاد المراحل هما اللي عندنا في لافيش بيداغوجي. والسؤال 30 والأخير. Selon le curriculum juillet 2021, quelle est la liste exacte des types de textes recommandés pour la production de l'écrit en 4e année de l'enseignement primaire? هادو اللي عندنا في الرابع.
ما عندناش ارغيومونطاتيف حيت كاين في السادس، ارغيومونطاتيف ما كاينش، ارغيومونطاتيف ملي تشوف ارغيومونطاتيف غتجري علينا لان الرابع ما فيهش. عندنا انفورماتيف، ناراتيف، ديسكريبتيف، انجونكتيف، اكسبليكاتيف. نتمنى الفيديو يكون كان خفيف عليكم. دونك هذا هو لا ريبونس. هنا سي هو لا ريبونس. الوغ سي هو لا ريبونس. ما تقولوش لي كنزرب لانني ماشي كنزرب هذا، لانني بصح فاتيغي وخدام وكندير لكم لي فيديو والله حتى كنعيا. يعني كنزرب باش نزرب لان عنديش لا ما يدار. كنتمنى لكم التوفيق، نتمنى لكم تكونوا جاوبتوا دو بون ريبونس. و ليكسبليكاسيون انا قلت لكم ندير لكم دي فونتو في المونتاج. والله يوفقكم. ميرسي.